لان شكرا لانك جئتي وشرفتينا. Merci beaucoup. ميكرو راح. نشكركم انا تانيك على الدعوه. نشكر محمد اللي عيط لي، نقول له merci beaucoup وكثر خيركم على les petits cadeaux هذوما اللي عطيتوهم لنا. C'est très gentil. Très gentil. C'est très gentil. ان شاء الله نلعبوا la prochaine défilé de mode ان شاء الله. واش نقول لك؟ طبعا طبعا ثاني. وطبعا ثانيه، وبلا ما ننسى خاوتنا اللي في فلسطين، نقول لهم ان شاء الله ربي يطفي هذا النار وربي ينصرهم ان شاء الله، و vive l'Algérie، وربي يطفي النار تاع فلسطين. هذا واش نقدر نقول، وان شاء الله ربي يشفينا la collègue تاعنا طبيعيه، تروح بالسلامه وتولي بالسلامه ان شاء الله. ورابح خونا. ميرسي رابح، bien sûr.